السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتكم النجاح للجميع. في هذا الفيديو ان شاء الله غنبداو لي كونت جيستيون باش نقادو لو سي بي سي. غنبداو بلا كلاس 6 كونت دو شارج. سي كوا compte de charge? Compte de charge regroupe l'ensemble des comptes nécessaires à l'enregistrement des charges qui sont les dépenses décaissées par l'entreprise pour l'acquisition des différents éléments nécessaires pour la réalisation de l'activité de l'entreprise et qui vont disparaître lors de la première utilisation. يعني اي حاجه شراتها لونتربريز وضروريه للنشاط ديالها وكتمشي مع الاستعمال الاول ديالها سي تونسارج وكنسجلوها في هاد لا كلاس 6. غنبداو بلا روبريك 61 charge d'exploitation ou bien charge courante. الا سمعتي charge courante ولا charge d'exploitation راه بحال بحال. On regroupe l'ensemble des dépenses nécessaires pour acquérir les éléments nécessaires à la réalisation de la mission de l'entreprise son objet son activité principale. يعني هاد لا روبريك كنسجلو فيها الحوايج الضروريين للنشاط ديال لونتربريز. غنبداو بكونت 61 11 61 12 achat de marchandises pour les entreprises commerciales. يعني واحد لونتربريز كتشري وكتبيع بلا ما دير لا ترانسفورماسيون، كنسجلو المارشانديز اللي كتشري هاد لونتربريز في هاد لو كونت. كونت 61 21 achat de matières premières. هذا pour les entreprises industrielles، يعني اللي كتشري الماده الاوليه باش دير لا ترانسفورماسيون برودوي فيني. كنسجلوها ماتير بروميير في 61 21. كونت 61 23 achat d'emballage. باغ اكزومبل لونتربريز كوكا كتبيع كوكا في هاد القرعه ديال البلاستيك. ديك القرعه ديال البلاستيك ملي كتشريهم كتسجلهم في هذا حيت achat d'emballage حيت ما غاديش يرجعوا. في القرعه ديال البلاستيك كتشري ملي كتشري موضه كتشري حتى القرعه ديال البلاستيك. كونت 61 25 achat consommé non stocké. l'électricité téléphone. كونت 61 44 publicité publication et relations publiques. لونتربريز ملي كدير لونتربريز واحد الاشهار في التلفازه ولا الجورنال كتسجل لي فخي ديالو في هاد الكونت. ندوزو للروبريك 62 شارج فينانسيير، يعني اي حاجه عندها علاقه بالفلوس. باغ اكزومبل لونتربريز دارت واحد القرض عند واحد البنكه كتخلص لي زانتيغي وكتسجلو في هذا الكونت 61 31 انتيغي دي زومبران ايدي. ندوزو الكونت 63 86 اسكونت اكوردي. ايماجين لونتربريز دارت واحد لافونت لواحد الكليون وعطات ليه واحد ديال لي كريدي. الا خلصتي باغ اكزومبل قبل 3 شهور غنعطيك واحد ليسكونت ديال 3%. هذا سي اون شارج بور لونتربريز مي سي ان برودوي بور لو كليون. بور لونتربريز كنسجلوه باسكونت اكوردي و بور لي كليون كنسجلوه باسكونت اوبتينو اللي غنشرحو في لا كلاس 7. ندوزو دابا لا روبريك 65 اللي هي شارج نون كورون، يعني اكسيبسيونيل كتوقع مره enregistré par l'entreprise d'une manière exceptionnelle occasionnelle non courante. يعني ما كتكونش ديما، ماشي ضروري النشاط ديال لونتربريز وكيوقع داكشي مره. باغ اكزومبل الكونت 65 83 بيناليتي امونت فيسكال او بينال. ايماجين لونتربريز تعطلت ما عطاتش التيفيه ليطا كتفرض عليها واحد البيناليتي. ديك البيناليتي ماشي ديما، غير مره الا تعطلات مره ماشي كورونت، ماشي دو فاسون كورونت. باغ اكزومبل بحال شارج كورونت هادي نون كورونت، غير مره فاش كتوقع. الا عجبكم الفيديو اشتركوا في القناه. في الفيديو الجاي ان شاء الله غنشرح لا كلاس 7 ديال لي برودوي، و الى عندكم شي اسئله طرحوهم في الكومونتير. شكرا لكم والسلام عليكم.